عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ وياكم علي علام، فيديو جديد. اليوم راح نلعب Driver. والله اول مرة العبها طبعا، بس داخل مهمة وانا هسه مال سباق، لا مو مال سباق، والله مهمة. طبعا عندي سلاحين، وهي اخطاء شفتها قبل ما ادخل المهمة. عندي سلاحين، هي اللعبة توني نزلتها، فشي بعدني قاعد اتعلم عليها. كان اشوف عندي سلاحين بس انا ما عليه عشان ايدي خلاص لازم نكمل المهمة. طبعا المهمة اكو وقت، المهم بسرع وقت للمهمة. شنو ذاك التمثال؟ لا احتاج اروح لشباب، بس لو هذا ياخذ من يمي والله اروح له. السيارة قاعد تدخن، السيارة قاعد تدخن. السيارة تدخينها مو قوي. اعتقد ما كمل ما كمل وما كمل. احنا صرنا ما نكمل شباب، والله لو كملت. لا كش ولا ندعم، كش ولا ندعم. البنزين اوكي، هاي قاعد تشوفوها البنزين هنا، هذا الازرق هو هذا البنزين. لا اوكي، طبعا ما اعرف شو اسوي شباب لحد الان. كملت المهمة. لا شباب كملت المهمة بالله. خريطة ماكو معسكر من هنا هنا، شو معسكر يكون صغير. حددت طبعا كنز. لازم اجيب سيارة. هاي عادي طلع ونشوف ما يسوي شيء. لا لا ليه هنا؟ معود فجأة. ايش هذا؟ ايه ما اعرف شنو هذا. ها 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 مو خالفتي. طبعا لازم نسوي مهمة شغلة أسهل. هذه مركز الشرطة. من يتذكر حددت بس اي سيارة سيارة حددنا على شنو؟ اي لا لا. لايقة شباب، لايقة. لا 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 لا، والله لايقة. ايه، خلي البنية تسوق بالدراجة والولد يقعد، لايقة. والله عندي. لو بها طيارة واحدة قبل لا ما أذكر بعد دبابة. ايه شباب، بعض راح نطلع بوجهنا. ايه مثل ما كله مثل ما خطط. ايه بس خلي يقوم. إيه كله مثل ما. بس منين؟ ولا اوه يوم خرب. ايش هذا؟ لا لا مش خايف. فلوس. اكو طيارة؟ لا شباب، اكو طيارة شباب. شباب شباب، طيارة ان شاء الله تسوى. اكو طيارة، اكو طيارة شباب. بس ذكرى الموسيقى. لا تخافني. الثاني باليد موت. يعني لا لا تجيبون طيارة. سؤال، معقولة ما طيارة؟ اسف والله لا مستحيل. اول اعلان مال اللعبة انا راكب طيارة، شلون ما بيها؟ لا يلعب. لا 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 لا. ايه باعلان شباب، اقص المقطع كامل اعلان وارجع لكم. ليه وصلت كنا توب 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 التوب. لا لا اعلان اعلان 100% اعلان اعلان. اقول له اعلان، اقول له اعلان بس ما يسمعني، اقول له اعلان ما يسمعني. ياهو لازم نرجع شو، لازم نرجع اقص المقطع اوصل وارجع لكم. طبعا بقى احنا وين؟ بالمطار. شلون ما حد السيارة بطيئة. شباب لا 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 لا، ترى هاي مرة ثانية. هسه لازم ارجع. شو طبعا وصلنا للمعسكر. ما اعرف اليوم سوق الطيارة السوق. ما تدرون شنو راح اسوي؟ والله هذا حندعم بيها. بسرعة انزل. لك امشي امشي. ايه بس خل اركب عليك الله. يا هو اللي متزيد عليه. مات مو؟ ايه مات. انت الثاني. طبعا كنتم بالبداية. ننزل. اثنين اثنين. وين راح؟ بس خليه يرجع، ما ترجع المشكلة. طبعا نقلب فرد نوب. هسه اكو واحد رح صحته. ثاني وين؟ لازم نغني له. لا ايه فوقه. ايش راح اسوي؟ شباب لا طب وانا ساكت. ايه شباب شباب لا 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 الطاقة مالتي مو هنا. لا ايه ما اعرف شلون، ما اعرف شو اسوي، ما اعرف شو اسوي. لا لا شباب، لا شباب، واحد ما شاف صار. هنا وصلنا لنهاية الفيديو، اتمنى منكم اللايك والاشتراك ومع السلامة.